سلام بنات، واش انتي كتحسي براسك باغا تبدلي، تحسي براسك جديده مرتاحه زوينه من الداخل ومن على برا؟ انا هنا اليوم باش نعطيك خطه فعاله جلو اب في شهر واحد. ماشي غير تزياني من برا، ولكن تولي وحده ما عارفاش حتى راسها، من انرجي جديده ديالها، اناقه، بشره ديالها، الجسم ديالها والعقل ديالها والراحه النفسيه ديالها. هنا هنبداو خطوه بخطوه. اول خطوه هي النيه. اولا قولي مع راسك انا مستعده نتغير، فتحي البيبان التغيير يدخل لحياتك، لان النيه كتفتح لنا بيبان كتار في الحياه ديالنا. وكل صباح ديري تاكيدات: انا زوينه، انا كنستحق نكون سعيده، انا غادي نوصل لكل حاجه انا باغاها. كتبي اهدافك، 3 ديال الاهداف بساط بغيتي تحققيهم. مثلا نعطيك امثله: اول مثلا تحسن البشره ديالك، ثاني حاجه تنقصي من الوزن ديالك شويه، ثالث حاجه تحسني من الثقه ديالك في نفسك، ترفعي الثقه ديالك في نفسك. وقطعي الافكار السلبيه، اي صوت داخلي كيقول لك ما غاديش تكملي قولي ليه شكرا، ولكن انا كنختار نزيد لقدام، كنختار التغيير وكنفتح لنفسي بدايه جديده بانني نكون افضل نسخه من نفسي. اول خطوه هي تنظيم الروتين. رجعي النهار ديالك يكون عنده معنى. عرفي بان الجمال ماشي غير في المظهر، الجمال كيبان حتى في الطريقه ديال العيش ديالك والعيش ديال النهار ديالك. وواحده من اهم الحوايج اللي كيعكسوا الجلو اب الحقيقي هي كيفاش كتعيشي نهارك. نوضي بكري، واخا ما عندك فين تمشي، غير هاد القرار اللي خديتي بانك قررتي ديك الليله بانك تفيقي بكري وفقتي بكري كيعني بزاف ديال الحوايج لنفسك. كيعني انك انتي اللي كتحكمي في راسك، ماشي في الهواء ديالك والرغبات ديالك، وانك كتحكم فيك العجز والخمول والكسل. فاش كتفيقي بكري كتربحي وقت، كتربحي هدوء، كتعطي راسك فرصه تعيشي نهار بنظام، يكون عندك روتين بلا تسرع بلا فوضى، وتقدري تحققي شحال ديال الحوايج. منين تفيقي ما تهزيش التليفون. اول حاجه حاولي انك تنوضي، تغسلي وجهك ما بارد، شربي شويه ديال الماء، دوي مع راسك في المرايه، قولي توكيدات زويني: صباح الخير الغزاله ديالي الفنه، انا كنحمق، انا غزاله. ان شاء الله اليوم فرصه جديده، بدايه جديده، ان شاء الله غيدوز افضل نهار وغيكونوا فيه كل شيء الحوايج زوينين. حاولي انك تفائلي بالخير، تفائلوا بالخير تجدوه. تفائلي بالخير في النهار ديالك، البدايه ديال النهار ديالك باش يدوز عندك واحد النهار اللي زوين. وخلي نهارك يكون منظم، ديروا وقت للرياضه، وقت الاكل، وقت للراحه، وقت التامل، وقت اليوغا، الرقص، على حسب انت شنو كيعجبك ديري. وحتى واحد الحاجه مهمه هي انك تخلي واحد الوقت اللي جلستي فيه مع ذاتك، بانك تحدي الاولويات ديالك، تعرفي شنو باغاش في الحياه، شنو هما الحوايج والصفات اللي بغيتي تبدلي فيك، شنو هما الصفات اللي بغيتي تزيدي فيك، شنو هو التغيير بالضبط عندك بالنسبه ليك، شكون نتيا، وتعرفي على نفسك اكثر واكثر. وخلي نهارك يكون منظم. علاش؟ حيت الا كاع كنتي في الدار وما عندكش فين تخرجي، راه النظام والروتين كيعطيك واحد الشعور بالامان، واحد الشعور بانك كتنجزي، واحد الشعور بانك عندك قيمه ومعنى الحياه ديالك، حيت انتي كتنجزي. ماشي بحال خليتي النهار ديال كله خاوي والفراغ، حيت الفراغ كيقتل وكيكبر لينا بزاف من الافكار ديالنا السلبيه اللي عندنا. حيت الا ما عندك ما ديري في نهارك وما كتلهيش راسك وما كيكونوش عندك واحد الروتين خاص كل ساعه وكل وقيته عندك ما ديري فيها، كتلهي فيها راسك ومنها كتكوني بروداكتيف فيها، هنا كطيحي في الدوامه ديال الفراغ، انك كتلقاي راسك كتجلسي بزاف، كتفكري بزاف، كيكون عندك تفكير زائد، وداك التفكير الزائد كله بطريقه سلبيه. كتبقى تفكري بانك انت ما عندك الزهر، انت ماشي بحال الاخرين، انك وحتى الشيطان كيلقى من يدخل لك من هاد البلاصه هادي. انا ديك الحاجه الفكره الصغيره اللي كتكون عندك ولا واحد الفكره سلبيه صغيره كيكبرها لك وكيلعب لك عليها، وكتولي طايحه في واحد الحزن عميق، اولا بعمرات كاين اللي كيدخل في اكتئاب. داكشي انت تفادي هذا الشيء. حاولي بان يكون عندك واحد الروتين منظم، حيت روتينك اليومي راه مرايه لاحترامك لوقتك وجسمك وعقلك. وغير في هذا الشهر هذا جربي تعيشي بوعي، ماشي لازم انك ديري بزاف ديال الحوايج، ولكن على الاقل كل حاجه كديريها تكوني حاضره فيها واعيه فيها. حيت بزاف ديال المرات كنكونوا كنديروا واحد الحاجه وحنايا كنفكروا في حوايج اخرين، كنكونوا مرفوعين، ما كنحسوش بديك الحاجه. بحال مثلا غير في كتدخلي كدوشي، ماشي كيكون ما كتكونيش واعيه بداك الدوش وداك الماء كيدوز عليك وكتحسي بداك الانتعاش ديال الدوش، لا، كتكوني كدوشي وعقلك كاين في بلاصه اخرى. مثلا في كتكوني كتفطري وعقلك كاين في بلاصه اخرى، لا، حاولي بانك في هذا الشهر هذا تحاولي بانك تحسي بكل لحظه، تعيشي اللحظه. ثاني خطوه هي التغذيه. كولي بحال كتبغي راسك وكتحماقي على راسك. بغيتك تسولي راسك كيفاش كتعاملي الذات ديالك، الجسم ديالك كيفاش كتعامليه، واش انت كتعطيه اللي كيستاهل ولا غير كتاكليه باش كتسدي الجوع وصافي وتنسي المشاكل.
كتاكلي اي حاجه ما كيهمكش الحاجه والصحيه ولا لا، واش مزيانه ليك ولا لا. حيت كاين شحال ديال البنات كيعانوا من تساقط الشعر، كيعانوا الحبوب في وجههم، كيعانوا شحال ديال الحوايج الدهون وشحال ديال الحوايج من في الوجه ديالهم، وفي الاخر كتلقاها باللي ما عندهاش واحد النظام غذائي صحي. وحتى في النفسيه راه خاصكم تعرفوا باللي ان الماكله والتغذيه ديالنا كتلعب لينا بزاف على النفسيه ديالنا. حيت الا مشى حتى مرض ليك وكنتي عندك مرض القولون العصبي راه كيأثر لينا بزاف على الاعصاب وعلى النفسيه ديالنا. داكشي نحاولي في هذا الشهر هذا بغيتك تاكلي بحال وحده كتقدر ذاتها، كتبغي راسها، ماشي تحرمي راسك، ولكن تفهمي بان كل حاجه كتدخليها لذاتك الجسم ديالك هي رساله كتعطي واحد الاشاره ديال ان اما كتهملي راسك ولا كتبغي راسك. الانسانه اللي كتاكل كل حاجه صحيه وعارفه شنو كتدخل للذات ديالها، واحد الانسانه كتبغي راسها، كترد البال شنو كتاكل، ماشي بحال واحد الانسانه كتاكل غير للقاش وكتاكل الحوايج ماشي صحيين غير باش تاكل وما عارفه حتى شنو كتدخل كرشها. هاد الانسانه كتهمل راسها وما كتبغيش راسها. عرفتي بان السكريات، المقليات، المعلبات كيعطيو واحد اللذه لحظيه، ولكن راه كيسرقوا لك من الطاقه ديالك. اما بالنسبه للماء، الخضروات، الحريره مثلا اللي صحيه فيها الخضروات، الفواكه، الزيوت الطبيعيه، كيرجعوا لك الحياه في وجهك والحيويه في صوتك وحتى في الانرجي في الذات ديالك. ما محتاجيش واحد ريجيم معقد وبانك تزيري راسك على الماكله، لا، حاولي انك تاخدي واحد القرار انك تبداي تنظفي من الداخل، اي انك تنظفي الماكله ديالك وتحاولي انك تنقصي من السكريات وتردي البال الحوايج اللي كتاكلي والحوايج دي صحيين ولا لا، حيت راه كيأثروا على الطاقه ديالك. وحاولي انك تجربي مثلا شي عشيه، تحاولي انك تبقى تشربي الشاي ديال بابونج اولا ديال لويزا قبل ما تنعسي مع شي صوت زوين ديال التامل، اولا مثلا في الصباح مثلا حاولي انك تاخدي كاس ديال الماء فيه سلايس ديال الحامض اولا الخيار. هاد الحوايج اللي بصات صحيين كيأثروا ليك على المود ديالك وعلى الانرجي ديالك بلا تفكير. هاد الامور الصغيره كتخلي الحياه ديالك عندها انرجي زوينه. وشوفي قد ما كانت الماكله ديالك نقيه وزوينه قد ما كانت عندك انرجي، كنتي مرتاحه، كان التركيز ديالك اقوى، وكان عندك القانه تقدري ديري شحال ديال الحوايج في النهار ديالك. وكذلك الجسم ديالك يقدر يدير شحال ديال الحوايج حيت دائما كتكوني خفيفه. الماكله ديالك اللي كتاكلها صحيه كيستافد منها الجسم ديالك، ماشي كيزيد كيخملك وكيتعبك. حيت كاين بعض المأكولات اللي كناكلوهم كيزيدوا كنحسوا بالخمول وما كنقدروش نتحركوا. ثالث خطوه هي العنايه بالبشره والشعر ديالك. كوني لطيفه مع الوجه ديالك والشعر ديالك وكوني مهتمه. البشره هي الصفحه ديال الكتاب ديالنا. علاش؟ حيت هي اللي كتبين لينا شحال ديال الحوايج على الوجه ديالنا، كتبين لك كيفاش كتعيشي حياتك، كتبين لك مثلا ملامح ديال التعب في الوجه ديالك، سهر، حزن ولا مثلا راحه. شوفوا ردوا البال بلي ان الملامح ديالنا، البشره ديالنا والملامح ديالنا كيعطيو الناس واحد انطباع قوي علينا. الا كنتي عيانه كتبان في وجهك، الا كنتي كتسهري بزاف كتبان في وجهك، الا كنتي حزينه كتبان في وجهك. داكشي علاش بغيتكم تردوا البال البشره ديالكم بزاف بزاف. ماشي ضروري بانكم تختاروا ماركات غاليه باش انكم تهتموا بالبشره ديالكم، ولكن لا، ضروري يكون عندك روتين واضح. غسلي وجهك الصباح ودائما الصباح وفي العشيه قبل ما تنعسي دائما تغسلي وجهك بالغسول اليومي اللي كيجي لك مع النوع ديال البشره ديالك. عارفين النوع ديال البشره ديالك واستخدميه. ديري مرطب بسيط كل ليله قبل ما تنعسي وفي كل صباح فين تفيقي، وواقي شمسي قبل ما تخرجي. والحاجه اللي مهمه بزاف اللي كتحمي لنا الوجه ديالنا من اشعه ديال الشمس. ومره في السيمانه ديري ماسك طبيعي بحال مثلا دانون مع الروز مع الحمص ياك، وديري ابليكي على الوجه ديالك، راه كيعطي واحد المفعول زوين بزاف بزاف. ولكن انا ماشي كنقول لك تعملي هذا الماسك هذا بالضبط، ولكن شوفي انت اللي كيجي معاك انت. لا عطا الله الوصفات الطبيعيه، وحتى لما كيعجبوكش الوصفات الطبيعيه راه تقدري تختاري تاخذي دي ماسك جاهزين وتستعمليهم على حسب الرغبه ديالك. ولكن ضروري تهتمي بالبشره ديالك. ما تكرهيش الذات ديالك، ما تكرهيش وجهك، ما تكرهيش الملامح ديالك، ما تكرهيش لابو ديالك. حاولي انك تقبلي العيوب ديالك، وحاولي بانك تهتمي شويه بشويه وديري
افور على قبل البشره ديالك وعلى قبل ذاتك. اما بالنسبه للشعر ديالك حاولي بانك ديري حمام زيت كل نهار السبت ولا في الويكاند، المهم واحد مره في السيمانه. ديري مساج للفروه قبل ما ديري زيت للشعر، عاوتاني بقاي ديري لي ماسك للشعر ديالك. حاولي بانك تغسليه على حسب مثلا الشعر ديالك دهني تغسلي مثلا 2 مرات في السيمانه. الا كان شعرك ديالك جاف راه من الاحسن افضل حاجه هي الشعر الجاف تغسليه غير واحد مره في السيمانه، راه حاجه كافيه. وبيان سور الا كنتي غدوشي تجمعي شعرك ديري ليه البوني وتغسلي غير الدات ديالك كل نهار. رابع خطوة الصحة النفسية، كيفاش تعطي نفسك المساحة والراحة. الجلو اب ماشي غير البشرة والستايل والجمال، راه حتى العقل ديالنا والصحة النفسية ديالنا. علاش؟ حيت النفس محتاجة تنقى وتجدد. كتشوفي الحياة كتجري عينا بالزربة، افكار كتمشي في راسنا بحال واحد الحاجه اللي بزاف كتكون راسنا عامر بافكار سلبيه افكار ايجابيه، وكنكون راسنا مخربق وكيكون نعانيو من التفكير الزائد، من الضغط، القلق، الخوف من المستقبل، كيتراكموا بلا ما نحسو حنايا بلا شعور منا، كنلقاو راسنا مهلوكين نفسانيا. بغيتك تهدي شويه وتسمحي نفسك تكوني ساكته بلا مشاكل بلا اصوات خارجيه بلا ضغط. خدي كل نهار ولو غير 5 دقائق وخلي كل شيء يسكت. حاولي انك تبعدي على كل شيء وتبقاي غير بوحديتك 5 دقائق، تنفسي بعمق بلا ما تحكمي على افكارك، بلا ما تاخدي حتى شي فكره تخليها تبقى تدور في دماغك. حاولي بانك تصفي الدماغ ديالك وتحاولي انك تركزي غير على التنفس ديالك وتبقاي ساكته، واحد التنفس اللي صحيح وبعمق. تاني ما عارفاش التنفس العميق راه غتلقاها غير في يوتيوب، الا درتها راه غتلقاها وتعلمي بانك تنفسي بعمق 5 دقائق بوحديتك، غتلقاي واحد الراحه اللي كبيره بزاف. والكتابه هي كتقدر تعاون بزاف. كتبي يوميا حاجه وحده، جمله، شعور، احساس ديالك، لحظه ديال الفرح او لحظه الم، بلا حكم، بلا ما تبقاي تنقدي في نفسك وانك تجلدي نفسك. لا، خلي صوتك الداخلي يخرج، خلي المشاعر مكبوته واللي كاينه في الداخل تخرج على السطح وتكتبيهم، او لا تعاودي غير بينك وبين نفسك وتبكي. خرجي داكشي من الداخل، حيت قد ما خرجتي داك الحاجه اللي مكبوته في الداخل ديالك قد ما ارتاحيتي. اما قد ما كبتي الشعور ديالك قد ما مرضتي، قد ما العقل ديالك غيبقى مبرزط ومخربق. حيت خاصك تعرفي قد ما لقيتي الحل ولا مثلا عبرتي على داك الشعور، العقل ديالك كيرتاح، كيقول مع راسو بانك لقيتي الحل ليك الحاجه. اما لا خليتي العقل ديالك كيبقى يفكر في الحاجه، راه غتمرضي راسك وغتمرضي نفسانيا. هاد الحوايج هادو كاملين وهاد المساحه الصغار اللي كتعطي فرصه لنفسك بانك تعيشيهم، وهاد الشعور وهاد انك كتخلي راسك بان داك صوتك الداخلي وشعورك الداخلي كيخرج للسطح، هاد الحوايج كاملين كتبني علاقه صادقه مع نفسك، كتولي عندك واحد علاقه مع نفسك زوينه بزاف، كتولي كتبغي راسك، كتكوني واضحه وشفافه مع نفسك. وهذا هو الاساس الحقيقي ديال الجلو اب. ماشي نبحثوا على الكمال اننا نكونوا بيرفكت ونكونوا كاملين، ولكن لا، الجلو اب هو نرجعوا نسمعوا الاصوات ديالنا الداخليه، الارواح ديالنا، نعرفوا شنو حنا بينا، نخرجوا الشعور ديالنا ودوك المشاعر اللي مكبوته في الداخل ديالنا تخرج للسطح، واننا نواجههم ونواجهوا العيوب ديالنا ونواجهوا النفس ديالنا ونحسنوا من النفسيه ديالنا. حيت قد ما حسنتي من النفسيه ديالك قد ما درتي افضل جلو اب، قد ما انك تقبلتي شحال ديال الحوايج في حياتك، وقد ما كان عندك واحد الانرجي اللي زوينه بزاف وتوصلي ان شاء الله كل حاجه بغيتيها. علاش؟ حيت نظفتي الداخل ديالك. في كننظفوا الداخل ديالنا كنوليو بحال ولينا جداد، وإن واحد الناس اللي انسانه جديده ما كتعرفيش راسك، كتقدري ديري شحال ديال الحوايج، كتنسي الماضي، كتنسي اي واحد مثلا اداك ولا كذا، كتنسي داك الشعور، كتنسي داك الالم. علاش؟ حيت جلستي عطيتيه وقت وواجهتيه، صافي كتباسيه وكتولي عندك واحد الانرجي جديده، ما كتبقايش تفكري في هذاك الشيء. علاش؟ حيت عطيتيه وقته ومشى. 5 خطوة هي ستايل ديالك والثقة. كيفاش تبني صورة زوينة عليك. اللباس ماشي غير زعما راه توب محطوط عليك وصافي، لا، اللباس هو رسالة. كيفاش كتختاري تلبسي كيعكس كيفاش كتحسي مع راسك وكيفاش الناس كيشوفوك. جربي كل نهار ديري واحد ليفور صغير باش تعطي راسك حقها في الاناقة. ماشي ضروري تشري جديد وتكوني واحد البنت اللي واو في الاناقة وبيرفكت، ولكن ارتاحي
ترتاحي في اللباس ديالك، ديري شي حاجه كتفرحك، حاجه كتخليك تحسي بالراحه وبالجمال. وحاولي بانك تشوفي النوع ديال لا فورم ديالك، ياك ديال زعما لا فورم ديال الجسم ديالك، وتختاري اللباس اللي كيجي معاها، وتشوفي ستيل اللي كترتاحي فيه، وديري واحد ستيل اللي كيبين لك الجمال ديالك وكيزيدك اشراقا اكثر واكثر. قبل ما تخرجي ديري افور انك ديري الريحه ديالك، رتبي شعرك، قدي شعرك، ديري التسريحات اللي كيجيو معاك، ديري ميكاب بسيط اولا ديري كتير، المهم على حسب نتي شنو لابسه وفين غاده وشنو كيعجبك. وخلي كل حاجه ديرها تكون فيها احترام لنفسك وانها كتعبر عليك، حيت شوفوا المظهر ديالنا راه هو جزء منا وكيعبر على الشخصيه ديالنا، وهو كيعطي واحد الانطباع علينا قبل ما ندوي حنا. وحتى كلماتك مع راسك راه مهمه بزاف. حاولي انك دائما تهضري مع راسك بواحد الطريقه اللي زوينه وتشجعيها كل نهار. انا زوينه، انا قويه، انا كندير اللي في جهدي، انا غنوصل داكشي انا اللي باغا. حيت شوفي الكلمات ديالك راه مهمه بزاف وكتاثر على النوعيه ديال حياتك. حيت شوفي الا كنتي كتقولي كلام زوين للناس وكتخلي راسك وكتهملي راسك، مثلا كتشوفي شي وحده كتقول انت زوينه، وفي كتكوني بينك وبين نفسك كتقولي تو انا خايبه انا كذا، كتجلدي نفسك والناس كتبقى تشكري فيهم. لا، راه اول واحد كيستحق الشكر وكيستحق المجامله هو انت، بعدا هو الاول. شوفي دائما قبل ما تعطي حاجه زوينه للناس حاولي انك تقدميها لنفسك عاد تقدميها للناس اخرين. ما تكونيش منافقه مع نفسك، حاولي بانك تكوني واضحه، حاولي بانك تبغي راسك، ماشي تعطي للناس كل حاجه زوينه فيك ولكن فيك تجي لنفسك اخيب حاجه وكلمه زوينه ما كتقوليهاش في حق نفسك. لا، راه هنا الثقه في النفس ديالك كتنقص بزاف، هنايا ما كتعطيش القيمه لراسك، هنايا ما كتعطيش واحد الاعتبار اللي كبير لنفسك، حيت انت كتلقى راسك ما كتبغيش راسك، غير كتنافقي راسك. والثقه ما كتجيش بليله ونهار، ولكن هي رحله، هي ايفور كبير كنديرو، هي جلسات مع الناس، هي تامل، هي رحله ديال الحب ديال الذات، ديال التقبل، ديال الخدمه على النفس كل نهار. الثقه في النفس كنخدموا عليها كل نهار، وحنا كنحاولوا باننا نخدموا على الثقه في النفس ديالنا ونرفعوها. ماشي هو الحاجه اللي كتجيب لنا نهار، اللي قال لي كتجيب لنا نهار غتقولي ولكن كيكون واحد الاحساس لحظي، ماشي دائما كيبقى معاك واحد الاحساس دائما كتكوني دائما حاسه انت واثقه في نفسك. لا، حنا بغينا نخدموا على الثقه في النفس ديالنا حتى كنوليو حنا واثقين من نفسنا، كنقدروا نعبروا على راسنا، كنكونوا متقبلين راسنا، متقبلين العيوب ديالنا وكنبغيو راسنا. اخر حاجه وصلنا نهايه ديال البودكاست ديالنا. دابا عزيزتي خاصك تعرفي بان الجلو اب هو بدايه ديال التغيير، هو بدايه جديده. غير بدايه وخلي نيه ديالك واضحه ديال التغيير، وانك عارفي بانك قادره تبدلي بزاف ديال الحوايج. خاص تكون عندك غير الرغبه وهدف واضح قدام عينيك. وعارفي بان الجلو اب ماشي غير في المظهر او لا في الباس وكذا، ولكن في كيفاش كتحسي، في كيفاش كتعيشي النهار ديالك، وكيفاش هي العلاقه ديالك مع نفسك. وكوني صبوره مع راسك، حيت اي حاجه كنبغيو نوصلوا ليها خطوه بخطوه، حتى حاجه ما كتجي دغيا. وحاولي كل نهار ديري خطوه صغيره تقربك لافضل نسخه من نفسك، وغتحصلي على نتيجه غزاله بزاف وغتعجبك وغترضيك، حيت ماشي غير الناس اللي غيشوفوك ولكن ليك تنتيا لروحك اللي محتاجه تغيير، وانت اللي محتاجه تغيير وتشوفي راسك واحد الانسانه اللي متغيره. وعارفي بان كل نهار جديد هو فرصه جديده باش تكوني افضل نسخه من نفسك، وهو فرصه جديده بانك تفتحي البيبان ديال التغيير وديال الجلو اب لحياتك. هو فرصه جديده بانك تغيير الافكار السلبيه لافكار ايجابيه. هو قرار، هو عزيمه بانك توصلي لك الشيء اللي بغيتي تحققيه، وهو مجاهده النفس بانك ديري في داك النهار حوايج اللي صالحين ليك واللي صالحين انتي في المستقبل، الانسانه اللي انتي اللي عليها في المستقبل صالحين ليها. كل نهار كنديروا خطوه قريبه كتقربنا من الاهداف ديالنا، كتقربنا من ان نكونوا افضل نسخه من نفسنا، وكذلك كتقربنا من الاحلام ديالنا، وكنتغيروا شويه بشويه. في كيجي واحد الوقت اللي كنلقاو راسنا وصلنا لداكشي اللي بغينا. كنتمنى الموضوع ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. الا جاب الله بغيتوا تخليوا لي الاقتراحات ديالكم خليهم لي في لي كومونتير. كنبغيكم بزاف ونتلاقاو ان شاء الله في البودكاست الجاي.